كلمة فيلاج اللفت. هذه كلمة فيلاج اللفت. الدولة بكري كانت دايرة هنا les boîtes، فيلا كبيرة في الجرابة ودايرة فيها نساء يخدموا les passes. هذا كينعد une boîte تاع الدولة. صاي خويا، حاجة نقية بالطبيب بال chambre بلا تيليفزيون، مكان bandit، مكان كذا، مكان دا ممنوع. هذاك دايرينه يعني دايرة تاع الدولة. سكنة كبيرة كيما اللي يكون هاك، فيها premier étage، rez-de-chaussée، première، كلها و chambre تها. كان يجيبوا نساهم ب livret de famille، يحطوهم رجالتهم تماك ويروحوا par bénéfice. كانوا patronات تماك، بنات بلاد جي تقول لها ودي اني باغي نخدم، انا متزوجه، دير لها الطريقة نتاع وحده متزوجه، دير les passes. كانت ب 5000 ولات ب 10000، والباتات تكون من 300 400 الفوق. فهمني خويا، الشراب وكلش. قزات تاع Plantaire كان يجي تم، كان زومبو يجي تماك، كان يعني مافيا من الوهران كانت تجي تم عند صحابهم.